ها العجل المعاق غيعانق الحريه. زيد، غنوليو نخرجوك. زيد زيد، غتولي تسرح. المعجبين غيوليو يطلعوا عليك من الشبكه. العجل المعاق والحريه. دابا غنطلقوا العجل المعاق يبدا يجرب الخروج ويتسارى تا هو ويعانق الحرية ان شاء الله. شوف كي مرجع ودني. شو ياك قلت لك حيد منك تنقال الهضره. هي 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 هي، تبارك الله ما شاء الله. يدوز ثلاثة العراسات هذا تبارك الله ويشير الخير، يديو معاهم الطيابات شي حاجة. تبارك الله. نوض نوض نوض، هلوم يلا نوض نوض نمشي نوض. والله الا ناض، والله الا ناض. يقول شي واحد قيس. سبحانك يا اله. لا لا لا، انت ماشي طبيعي تايا. خرج الفرونسي اللي عندك. هي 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 هي، واش لاحظتي ولا لا؟ قلت لي ينوض وينوض، ما قصو بعيد عليه. لا لا، مؤدب ماشي ولد فاميليا. هاجي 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 هاجي، تهدر غيدخلني الشك. هذا العجل ماشي طبيعي، هذا طبيعي بزاف، طبيعي لدرجة أنه ليس طبيعي. سبحان الله العظيم. العجل المعاق غادي يعانق الحرية. شي وحدين غادي يحساب لي معانق الحرية زعما غادي نطي sac ونقول لي يعطيني اتساع. ها يولي يخرج يسراح يتمشى، غنعطيو حرية أوسع من هذا ال box. انت شوف جيت البقرات direct، هادشي اش طلقناك. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. ذكروا الله الإخوان، ذكروا الله عز وجل. اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله. تبارك الله، اللهم بارك ما شاء الله، اللهم بارك ما شاء الله. يلا زيد وزيد، يلا زيد. والله الا تعجبت بصح. دابا العجل الا نتي عندو ودوفرتي برجلك شوية ولا هيجتيه كيعرفك باغي تنوضي. كاين اللي بلا ما تقيسي كينوض، وهذا الدليل على هضرتي. راه ما حركت ليدي ما حركت رجلي، قلت ليه نوض ناض. والغريب في الامر كان واقف، وهو العجل المعاق من الماركة اللي كتقول كيبقى مستاسيوني، فهمتي؟ قلت لي زيد تحرك خرج، تم محرك خرج. ودابا شوية غنولي ندخلوا معنا في البيع والشراء، وقلنا الراي ديالو في السوق، وقلنا اش البهيمة اللي تباع اللي ما تباعش. هذا راه جزء لا يتجزأ من سميتو عليه.